السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، تخيل لو أخبرتك أنه في كوب واحد بس ممكن تنظف فيه شرايينك وتقلل فيه من دهونك وتريح قلبك كأنك رجعت 20 سنة لورا. بدون مبالغة، هذا الكوب إذا أخذته بعد وجبة الغداء يوميا ممكن يغير مسار صحتك تماما. اليوم رح أحكي عن وصفة بسيطة مكونة من مكونات طبيعية موجودة بمعظم البيوت، تأثيرها الطبي عميق ومدروس. هذا المشروب لا ينظف الشرايين فقط، لكن كمان بيشتغل على الكوليسترول والدهون الثلاثية تريغليسيرايد وحتى الالتهابات اللي بتخرب الجسم بصمت. تابع معي خطوة خطوة لأنه اللي جاي فعلا مهم. الكوب اللي راح أحكي عنه اليوم هو مزيج دافي من الثوم والقرفة ومكونات تانية مدروسة بشكل دقيق. كل واحد فيها إلها فعل مذهل على الشرايين. ليش عم نحكي عنه هلأ؟ لأنه الأرقام بتخوف فعلا. عشرات ملايين الأشخاص حول العالم، ارتفاع الكوليسترول، انسداد الشرايين ونوبات القلب صارت بكل بيت تقريبا. والأخطر من هيك إنه كتير من الناس عايشين وما بيعرفوا إنه شرايينهم مسكرة إلا بعد ما تصير الكارثة. هالمشروب بيشتغل بلطف بس بفعالية قوية، ومن خلال الدراسات الحديثة تبين كيف المزج بين هالمكونات بيعطي نتيجة رائعة ومذهلة إذا تناولته بانتظام. طيب، شو هي مكونات المشروب وفوائدها الكبيرة؟ أول مكون الثوم النية، واللي هو باختصار من أقدم العلاجات الطبيعية اللي يعرفها الإنسان. فيه مادة اسمها الأليسين، وهي المسؤولة عن الرائحة النفاذة وكمان عن التأثيرات العميقة بتوسيع الشرايين وخفض ضغط الدم وتقليل الكوليسترول السيء LDL وتحسين مستوى الكوليسترول الجيد HDL. والثوم كمان مضاد أكسدة قوي، يعني بيحمي الشرايين من التأكسد والتلف، وهون السر الحقيقي بقوة الثوم. المكون الآخر هو القرفة السيلانية، وكتير مهم نفرق بينها وبين القرفة الصينية، لأنه القرفة السيلانية أنعم وفيها مادة الكومارين بنسبة أقل. القرفة بتساعد على تنظيم سكر الدم، وهذا الشيء مهم لأنه ارتفاع السكر بيأذي جدار الشرايين وبيسرع ترسب الدهون. القرفة كمان بتساعد على تحسين الدورة الدموية وتخفيف الالتهاب المزمن، وهذا عامل أساسي للحفاظ على الشرايين. مكون آخر هو الكمون، ويمكن البعض يستغرب لأنه ما بيعرف أنه الكمون فيه مركبات قوية مثل الفيتوستيرول اللي بتساهم بخفض امتصاص الكوليسترول من الأمعاء. وبيشتغل الكمون كمان كمضاد التهاب، وهذا مفيد جدا لأنه الالتهاب المزمن بالجسم بيبدأ غالبا من الأمعاء. مكون آخر هو الكركديه أو الهيبيسكوس، وهو غني جدا بمضادات الأكسدة مثل الأنثوسيانين اللي بتساعد بخفض ضغط الدم وبتحمي جدار الشرايين من التلف. كمان بيساعد على تقليل الالتهاب وبيعطي نكهة حامضة لذيذة بتخلي طعم المشروب أطيب وألطف. مكون آخر هو خل التفاح الطبيعي اللي بيشتغل على تنظيم الدهون الثلاثية وبيحسن كمان حساسية الأنسولين وبيقلل تراكم الدهون بالكبد. دراسات بتشير إلى أنه ملعقة صغيرة يوميا ممكن تغير كثير من مؤشرات الدم، خاصة إذا تم مزجه مع المكونات اللي ذكرتها. طيب، كيف منحضر هالكوب خطوة بخطوة؟ نحتاج لفص ثوم واحد مهروس ناعم، نصف ملعقة صغيرة من القرفة السيلانية مطحونة، وإذا غير متوفرة ربع ملعقة صغيرة من القرفة الصينية، نصف ملعقة صغيرة من الكمون المطحون، ملعقة صغيرة من خل التفاح الطبيعي، ملعقة صغيرة من الكركديه المجفف، كوب ماء مغلي حوالي 250 مليلتر. ونحضر الكوب بهذه الطريقة. أول شي بنغلي كوب ماء، بعد الغلي بنضيف الكركديه وبنتركه ينقع بالماء المغلي حوالي 5 دقائق ليعطي لونه ونكهته. بعدين بنضيف القرفة والكمون وبنحركهم شوي وبنترك المزيج يهدأ ليوصل لدرجة حرارة دافئة مو مغلية. بعدين بنضيف خل التفاح، وآخر شي بنضيف الثوم المهروس لأنه الحرارة العالية بتكسر الأليسين المفيد، لذلك من أجله للأخير. منغطي الكوب دقيقتين وبعدين منصفيه ومنشربه. أفضل وقت لتناوله بعد الغداء مباشرة، لأنه بيكون تأثيره أقوى على الدهون المتراكمة والامتصاص بيكون أفضل.
بعض الأشخاص بيحبوا يغيروا الطعم شوي، ممكن إضافة قطعة زنجبيل صغيرة أو نقطة ليمون، بس لا تكتر مشان ما يطغى الطعم، المهم الالتزام اليومي. طيب هلا رح احكي عن الفيتامين اللي لازم يمشي جنب الكوب وهو بيكمل مفعول هالكوب السحري، وهو فيتامين سي بجرعة معتدلة يوميا بين 500 إلى 1000 ملغ. ليش فيتامين سي؟ لأنه بيشتغل كمضاد أكسدة قوي، بيساعد على منع أكسدة الكوليسترول السيء LDL، يعني بيمنع الخطوة الأولى لتراكم الدهون على جدار الشرايين، وبيدعم كمان صحة بطانة الأوعية الدموية، وبيخفض مستوى الالتهاب المزمن يلي بيشتغل بالهداوة وبيأثر شوي شوي على القلب والشرايين من دون ما نشعر. الأبحاث أظهرت أنه تناول فيتامين سي بانتظام بيحسن مرونة الشرايين وبيقلل من مؤشرات الالتهاب مثل CRP. لا تنسى يفضل يكون الفيتامين طبيعي أو مكمل من مصدر موثوق وبدون مبالغات بالجرعة. طيب شو هي التحذيرات والتنبيهات قبل ما تخوض تجربتك مع هالكوب؟ رغم فوائد الكوب لكن ما بيناسب مرضى القرحة المعدية أو الارتجاع، لازم ينتبهوا لأنه القرفة والثوم ممكن يزعجوهم. اللي بياخد أدوية مميعة للدم ضروري يستشيروا طبيبهم قبل البدء، ولا ينصح فيه للحوامل والمرضعات. تذكروا دائما الاعتدال والسلامة أولا وآخرا، وأنه أي شيء مفيد مثل الدواء إذا زاد عن حده صار ضده. لتشوف الفرق الحقيقي لازم تشتغل بشكل منظم. ابدأ بشرب الكوب يوميا بعد الغداء، ثبت موعد ثابت الساعة 2 ظهرا مثلا، وخليك مستمر لمدة أسبوعين على الأقل. أضف فيتامين سي بالجرعة المناسبة بعد الكوب بحوالي 20 دقيقة. خلال هالفترة راقب حالتك الصحية وسجل أي تغيرات بتحس فيها حتى لو كانت بسيطة. وبعد مرور أسبوعين بإمكانك تتناول الكوب 3 مرات بالأسبوع. بعد مرور شهر من بدءك بتناول الكوب ينصح بإجراء فحوصات دم للكوليسترول والالتهاب، يعني LDL HDL وCRP. اللي ما بتعرفوا وما بيعرفوا معظم الأشخاص إنه المشكلة مو دائما بالكوليسترول بحد ذاته، المشكلة الحقيقية تبدأ لما بيتأكسد الكوليسترول. الكوليسترول المؤكسد بيصير مادة مؤذية بتهاجم جدار الشرايين وبتعمل التهاب وبتجذب خلايا مناعية بتبلش تبني اللويحات. وهون بيجي دور الالتهاب الصامت يلي ما له أعراض واضحة، بس بيشتغل من تحت الطاولة وبيسرع انسداد الشرايين وتصلبها. والمفاجأة حتى الناس النحاف أو الشباب ممكن يكون عندهم هالنوع من الالتهاب وهن مو دريانين وما بيعرفوا. إذا هالكوب بفضل مكوناته الخمسة بيشتغل على عدة مستويات، بيساعد على توسيع الشرايين وتحسين مرونتها، بيقلل من الدهون الثلاثية والكوليسترول السيء LDL، بيخفض مؤشرات الالتهاب الصامت اللي بيأثر سلبا على القلب والدماغ، بيدعم الكبد بالتخلص من السموم والشوارد الحرة، وبيعزز الدورة الدموية، وهذا الشيء مهم للذاكرة والطاقة والمزاج. شاركوا الفيديو مع من تحبون من أصدقائكم وأحبائكم لتعم الفائدة والخير، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل فيديو جديد. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا، وأرجو من كل من يحبني ويتابعني أن يدعو لروح أمي الحبيبة الغالية أم نوار بالرحمة والمغفرة. شكرا لفريق الإعداد بقناتي، وأخص بالشكر زوجتي الفاضلة الدكتورة أكابر خضور علي، استشارية بالأمراض الباطنة والغدد والسكري، واللي نعمل سويا كأطباء في صناعة محتوى قناتي معتمدين على دراستنا وبحثنا المستمر. قناتي والفيديوهات اللي عم قدمها هي لغرض التثقيف فقط، ولا تعد بديلا عن المشورة الطبية المتخصصة. استشر طبيبك دائما للحصول على أفضل نصيحة طبية لحالتك، ولا تقم بتعديل جرعة الدواء بدون استشارته. اكتبوا بالتعليقات الاسم وبأي بلد تقيمون. دعموا قناتي بالمشاهدات واللايك والتعليقات، وشاركوا الفيديو. شكر كبير ومحبة كبيرة لكل من يدعم قناتي من خلال ميزة شكرا، وأيضا من خلال ميزة الانضمام. أحبكم جميعا، عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.